عندما نتكلم عن التحكيم في الكويت ودور الغرفة بالذات في هذا التحكيم، لابد وأن أرجع إلى فترة زمنية سابقة. من بداية تأسيس دولة الكويت كان هناك فعلا نوع من هذا التحكيم معروف بين أهل الكويت، فكانت دائما الخلافات التي تحصل بين بعض التجار أو بعض العائلات وما شابه يلجأ أهلك دائما إلى التحكيم. التحكيم في الكويت نشأ عرفيا وتطور وديا وتثبت تشريعيا وتطور مؤسسيا من خلال غرفة تجارة صناعة الكويت. حصل بأن تنشأ غرف تجارية في المنطقة مثل ما حصل في دولة البحرين ومن ثم بعدها في دولة الكويت. بعد انتقال فكرة التحكيم من مرحلة التحكيم الغير منظم في لجنة التحكيم والتوفيق التابعة لغرفة تجارة وصناعة الكويت إلى إنشاء مركز الكويت للتحكيم التجاري في 1999، انتقل مع إنشاء المركز ليس فقط الناحية القانونية، وإنما انتقلت المبادئ والقيم الأساسية التي حافظ عليها تجار الكويت من المصداقية وكذلك سرعة الحسم في النزاعات. في الخمسينات وخصوصا لما أنشئت غرفة تجارة وصناعة الكويت في 1959، كانت من ضمن مواد القانون مادة 6 ومادة 11 تنص على تأسيس مركز للتحكيم في القضايا التجارية. وبالفعل في سنة 2000 تمت الانطلاقة وتم إشهار المركز. وفي الحقيقة حتى قبل تأسيس هذا المركز كانت الغرفة تمارس نشاط التحكيم أيام حج يوسف الفلي رحمة الله عليه. أعتقد أنه لا ينازعني أحد عندما أقول أنه كان شيخ المحكمين. الاسم هذا دائما يكون عندنا وفي عقليتنا، وهو كان أساسنا. العم المغفور ليوسف الفلي رائد من رواد التحكيم في دولة الكويت ومحكم الكويت الأول. له زملاء كثيرين بالتأكيد، أذكر منهم عبد العزيز الصقر، حمود الزيد الخالد، محمد بن يوسف النصف، ناصر عبد الوهاب القطامي، بدر السالم العبد الوهاب، سليمان عبد الله العيبان، عبد العزيز البحر. كان لهم ميزة معروفة مو على مستوى الكويت، على مستوى الخليج. ولا أعرف قضية تحكيم كان لي اطلاع عليها في ذلك الوقت من هؤلاء الأشخاص أن أحد منهم قد تقاضى أتعابا، ولكني أعرف أن بعضهم كان يكفل الشخص الذي يصدر الحكم عليه. أصبحت الناس لها ثقة أكثر بالتحكيم لعدة أسباب. من مزايا التحكيم لدى مركز الكويت للتحكيم التجاري التخصصية في حل النزاعات التجارية، وكذلك السرعة في الفصل فيها، وكذلك الحيادية، بالإضافة إلى ذلك المؤسسية في اتخاذ القرار. التحكيم يعطي المردود الإيجابي في العلاقة بين المتحاكمين، وكذلك تقليل المصاريف والسرية المتناهية، والإجراءات تكون سريعة ومنتظمة. المركز استطاع أن يقدم للتجار بشكل عام وللمحتكمين آلية واضحة مكتوبة ومدروسة مهنيا، مدروسة من الناحية القانونية بما يتوافق مع أحكام القانون الكويتي وبما يجاري أفضل المؤسسات التحكيمية في العالم. تخطي عدد القضايا المعروضة على مركز الكويت للتحكيم التجاري حاجز $500 مليار، وهو عدد يعكس ثقافة وثقة التجار ورجال الأعمال. خاصة وأن الجهة التي ترعى هذا التحكيم جهة ذات اعتبار في المجتمع الكويتي ولها تاريخها، وهذا سبب من أسباب نجاح التحكيم في دولة الكويت. نجد أن حقيقة مركز التحكيم الآن أخذ أبعاد جديدة، أخذ البعد التدريبي. رسالتنا هي نشر ثقافة التحكيم كبديل لحل النزاعات التجارية، ومن هذا المنطلق تم إعداد برنامج متكامل. هذا البرنامج يقدم ناس مختصين في مجال التحكيم، أساتذة قانون ومحكمين عالميين ومحليين، يحتوي على 3 دورات تخصصية. الدورة الأولى تتكلم عن اتفاق التحكيم بشكل عام، والدورة الثانية تتكلم عن هيئة التحكيم والإجراءات التي يجب أن تتبع فيها، والمرحلة الأخرى وهي المرحلة الختامية والنهائية والتي تتكلم عن حكم التحكيم وأبرز ما يجب أن يكون فيه، وبعد ذلك يحق له تقييد في مركز الكويت للتحكيم التجاري.
نعتز في مركز الكويت للتحكيم التجاري بوجود لجنة تنفيذية تضم نخبة من الاقتصاديين والقانونيين على مستوى الكويت، مهمتها الأساسية هي الإشراف على الناحية الشكلية في مجال التحكيم. المكتب التنفيذي دوره طبعا انتقاء أو اختيار المحكمين على مستوى عالي جدا من المهنية ومن العلم بالقانون، ثم متابعة إجراءات التحكيم، ثم مراجعة حكم التحكيم من ناحية شكلية بحيث أن لا يكون هناك مجال للطعن عليه أمام الجهات القضائية وفقا لقانون المرافعات المدنية والتجارية، حيث أن يعني تطلع على طبيعة الإشكال اللي مر على المحكمين وتتأكد أن في أكو نص في اختصاص للجنة في نظر النزاع، ثم تختار المحكم المناسب اللي يعني اختصاصه له علاقة مباشرة في موضوع النزاع، وطبعا تتيح فرصة للمتخاصمين بتعيين محكم بدلا عنهم. اللجنة التنفيذية هي تقريبا العقل الخاص في كل الأمور التي تتعلق في التحكيم. وأحب أقول للجميع أن غرفة التجارة والصناعة دائما مستعدة وهمة أن تحل قضايا أي نزاعات، وخاصة نزاعات تجارية بين أبناء هذا البلد أو المقيمين فيه أو حتى الشركات الأجنبية عن طريق التحكيم.